السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بحول الله انا جبت لكم رسمه جديدة، طريقه جديدة في الخدمة. هاد المرة ماشي الكواي ماشي التباك، الجلابه غادي نخدمها بهاد اللون ديالها وغادي ندخل فيها شوية ديال الصم، وان شاء الله بحول الله تابعوني حتى الاخر وغادي تشوفوا الرشمه كيفاش طلعت. الجلابه الثوب ديال المليفه هاد المرة ماشي كريب، هذا ثوب ديال المليفه هاد المرة، وان شاء الله غادي تشوفوا الرشمه كيفاش غادي تطلع وتشوفوا الخدمة حتى هي كيفاش غادي تكون، حيت هاد الرشيمه هادي شكل اخر جديد. تابعوني حتى الاخر ان شاء الله البنات وغادي تشوفوا. انا بديت هاد الرسمة هي كي تتشاهدوا، هذا غادي يجي غير واحد العريش غادي يجي هابط في الجنب. بسم الله على بركة الله. هاد الوريقات كلهم غادي نحاول نخدمهم بالتدوار ديال المرمى، تنحاول نخدم بالتدوار ديال المرمى وتنمشي ثقيلة في الخدمة باش تجينا الخدمة متقونه وتجي الخدمة عامرة مزيان. كلها هاد الرسمة كلها غادي تكون مخدومة بالتدوار ديال المرمى، كلها غادي تطلع زوينة هاد الرسمة هادي. انا تنحاول البنات نوع الخدمة، تنحاول كل مرة نجيب لكم حاجة جديدة، كل مرة تشوفوا الشكيلات ديال الرسيمات، تنحاول نوع لكم. واخا تيكونوا عندي رسامين متشابهين بحال بحال، مثلا راه عندي جلابه اخرى ديال الكواي وقلت بلاش ما نخدمش هاد الجلابه ديال الكواي، نحاول نخدم هاد الجلابه حتى هي ديال التعمار ندخلها تشوفوها. وانا ان شاء الله غادي نحطها لكم وتشوفوا كيفاش غادي تطلع هاد الرسيمه خفيفة وزوينه. انا تنشكر فيها ونعاودها. هاد اللون تيقولوا ليه هذا قلت انا كناري، هاد اللون تيقولوا ليه عنق الحمام، تيقولوا ليه الكاشيري، كل واحد على حسب كل واحد واش يقول ليه، تيقول ليه الحجري. وهو في الصراحة هاد الثوب هذا ديال المليفه في هاد اللون تيطلع زوين. غادي نبدا دابا نخدم في هاد الوريقات وتنحاول نخدمهم بالتدوار ديال المرمى وتمشي ثقيلة في الخدمة باش تجيني الورقة بحال في الاخر تتبان الخدمة بحال مخدومة بالرباط ديال الليل، وهي راه الرباط ديال الماكينة. هذاك تتشاهدوا راه تنخدم غير بشوية دقه دقه باش تجيني الخدمة عامرة. هاد الوريقات تنبدا ندور، تنبدا في الاول تنطلع رقيقه، فاش تنوصل للوسط ديال الورقة تنحاول ندور المرمى وندورها غير بشوية، وتنبدا البرا تضرب في بلاصتها وانا كندور في الماكينة في المرمى. انا كيف قلت لكم تنبدا غادا غير بشوية وندور ندور ندور في المرمى حتى تجينا الخدمة هكا وتجي الورقة تبان لكم الورقة بحال راه مخدومة بالرباط ديال الماكينة، ما تتعرفيش اش من اتجاه علاش تخدمات هذيك الوريقه، ما تتبانش لكم في الاول اين بلاصة فين مخدومة، ما تتعرفيش الخدمة منين جات. هاد الفار هذا رانا معمراه بالنيله وراخيه ليه الكانيت شوية راخيه باش تجينا الخدمة تجي عامرة بزاف وتجي مدكوكه. دابا غادي نبدا نديرها في الاول تنسبق دوك الوريقات، عاد تنبدا تندوز من الفوق بحال شكل ديال التشنيف. على فكرة واحد البنت طلباتني قالت لي عافاك لما ديري لنا شي حصة ديال التعلام، ان شاء الله بحول الله ملي طلبتي يا اختي ما غاديش نطيحها لك في الارض، ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديو ان شاء الله وغادي نحطو في القناة ديالي ديال التعلام ان شاء الله بحول الله. هاد العريش تنحاول ندير ليه حل سد، فاش غادي ندير لكم الحصة ديال التعلام غادي نوري لكم كاع جميع الطرق، نوري لكم حل سد، نوري لكم التشنيف، نوريكم الوليدات كيفاش كيتخدموا، نوريكم هاد التدوار ديال المرمى تا هو كيفاش يتخدم. الصراحة التدوار ديال المرمى لا من الورقات ولا من الوريدات تيطلع زوين، تتبان الخدمة فيه مخيرة. هو هاد التدوار ديال المرمى تيبغي شوية الخيط يكون الكانيط يكون شوية مرخي، وال tension ديال الماكينة يكون مريقل على حساب التدوار باش ما تجيش الخدمة مكروفه. ولا كانت الخدمة فيه مثلا الكانيط مكروف مزيان، ما تجيش فيه الخدمة زوينه، تجي الورده منفوخه بزاف، ما تجيش عاطيه منظر. اما كانت ال tension كان مريقل ديال الماكينة وتيكون الكانيط حتى هو مرخي شوية، تتبان الورده مخيرة وتتجي المهم الرشمه تطلع عاطيه. كيف قلت لكم هاد الوريقات كلهم تنخدموا بالتدوار ديال المرمى كلهم هاد الوريقات. هانتوما كتشاهدوا تنبدا طالعه شوية رقيق، تنوصل للوسط ديال الورقة، تنحاول نبدا ندور في المرمى، وتنبدا فاش تنوصل للراس ديال الورقة تنبدا نضرب في البلاصة، الماكينة خدامه في البلاصة وانا كندور في المرمى حتى تجيني الخدمة مقاده. ها هي الورقة كيفاش تتجي. تنحاول نقرب لكم البنات، تنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تبان لكم الخدمة كيفاش. وان شاء الله ملي السيدة طلبات حصة ديال التعلام غادي ندير لكم ان شاء الله حصة ديال التعلام ونوري لكم كاع جميع الطرق ديال الخدمة ان شاء الله بحول الله. انا كيف قلت لكم هاد العريش هذا تنعاود نهبطو بحل سد، ما تنبغيش نخدمو نمشي الخدمة نيشان. فاش تجي هاد الخدمة ديال حل سد تتبان شوية عاطيه، تيجي بحال العريش ديال بحال شي عريش ديال شجرة، بحال تيبداو فيه دوك الطلعات والهبطات. دابا هذه الورده ان شاء الله انا تتشاهدوا تنخدمها حتى هي بالتدوار ديال المرمى. الماكينة تتمشي غادية ثقيلة والمرمى تنحاول ندورها خفيفة. انا راه تنخدم وتندور في البلاصة، ماشي تندور المرمى والماكينه حتى هي، لا تنحاول نخدم البرا، تنحاول تبقى تضرب في البلاصة ديالها وانا كندور في المرمى، ماشي تنزكي البرا عاد تندور المرمى. كاين دوك الورادات اللي تنزكي فيهم مثلا البرا عاد تنبدا ندور في المرمى، هادو تيجيو شكل اخر. ان شاء الله فاش غادي ندير لكم التعلام راه كل حاجة غادي نوريها لكم بوحدها. تنتمناو التيسير من الله. توكلوا على الله البنات، اللي بغات تعلم مرحبا بها، توكلوا على الله. راه الانسان يخدم على راسو، راه ماشي عيب الخدمة، ماشي عيب الانسان يتوكل على الله، واللهم يسر للجميع. تنطلبوا التيسير للجميع ان شاء الله بحول الله. بصراحة هاد الجلابه طلعت زوينة، اللون في اللون جات عصرية، ودخلت لها شوية ديال الصم في الوسط ديال الورده. تابعوا حتى الاخر وتشوفوا الصم فين غادي ندخلو لهاد الرسمة هذه ان شاء الله. كيف قلت لكم راه كلها مشات بالتدوار ديال المرمى وغادي تطلع زوينة بزاف. تنشكركم البنات الولاد، تنشكركم جميعا، تنشكركم، تنشكر الناس اللي التحقت بالقناة ديالي، تنشكركم بزاف بزاف، وتبارك الله عليكم وعلى التعليقات ديالكم الزوينين بحالكم، والله يحفظكم كاملين. تنتمناو التيسير من الله، الله يوفق الجميع، الله يوفق الجميع. ما تنسونيش البنات من اللايكات ديالكم، كاع اللي شافت la vidéo ديالي تخلي لي لايكات ودير لي التعليق باش تزيد القناة ديالي لقدام. ومازال ان شاء الله راه بيكم باش غادي تطلع القناة بالدعم ديالكم وبالدعوات ديالكم. الله يحفظكم كاملين. الانسان اللي تمنى الخير للناس راه ربي غادي يسر ليه حتى هو، راه اللي تمنيتيها لخوك المسلم ربي غادي يعطيها لك. راه نفس المعاملة باش كتعاملي الناس راه غادي يجيب ربي مني غادي يعاملك به. انا تنحاول نبقى ندور في المرمى على حساب باش ما تجينيش مثلا مزحمه المرمى مع الماكينة، حيت ضروري فاش نبغي ندور الا كانت غادي تجيني مزحمه مع الدورة ديال الماكينة ما يمكن لياش، تنجيبها من الجهة الاخرى باش تجيني الورده وتطلع مقاده. اما الا كنت باديها من هاد الاتجاه وعاود دورت ليها لا، ما غاديش تجيني الورده، ما طلعش زوينة. وانا تنحاول اي حاجة نوريها لكم، واي حاجة بغيت نحطها في القناة ديالي تنحاول نشاركها معكم. انا كيف قلت لكم راه تنبغي نخدم في البياسه نيشان ديال ال client باش تشوفوا الخدمة كيفاش، وما فيها باس ملي السيدة طلبتني على التعلام مرحبا على الراس والعين، مرحبا ندير لكم حصة ديال التعلام، علاش لا. الانسان يتمنى الخير للناس ربي غادي يسهل عليه. حنا فاش تعلمنا ما كانش هاد اليوتيوب، ما كانش الناس هكا تتعلم، حنا خلصناه باش تعلمنا، ولكن الحمد لله والشكر لله رب العالمين. حنا بغينا شوية ديال الاجر، نعلمو الناس. مرحبا، انا راه الاشاره، اي وحده شي حاجة بغاتها مرحبا بها. ها هي دابا الرشيمه غادي وكطلع، بس بحال العظم غير كتخدم المرمه الاولى وتتبدا تتبان لك الخدمة. دابا ان شاء الله غادي نعاود نركب الصم ان شاء الله بحول الله، نوري لكم فين غادي نخدم ليها هاد الصم وتشوفوا كيفاش غادي تطلع ان شاء الله. هي العوض ما قالت كتبغى دير فيها حجرات، قالت لي من الاحسن دير فيها غير الصم، عا ما يكونش كثير. قلت لها مرحبا. كاينه شي cliente هي اللي كتقترح عليك الالوان، هي اللي تقول لك اش غادي ديري ليها مثلا. المهم انا تنقترح عليها رسمات ونوري ليها وهي كتختار راسها. كاينه اللي تتخليها لك في يدك، تتقول لك انت ديري ليها الحاجة اللي غادي تطلع زوينة، عندك خبره في الخدمة، فايته خدمتي شحال من حاجة، تبقى الاختيار على حساب. دابا هاد الوريده هادي غادي نحاول ندخل ليها الصم حتى هي في الوسط ديال الورده. هاد الرسمة هادي سبحان الله العظيم والله الا خدمت بها هاد الجلابه وجاتني جلابه اخرى نفس الرسمة، غير هي اللوان مخالفين. هاديك الجلابه كانت بواحد الصفير وخدمتها بالخزي، وهادي اللون في اللون. وانا حبيت نحط لكم هاد الجلابه هادي نخدمها لكم اللون في اللون وتشوفوا هاد اللون كيفاش تيطلع مع الصم بيض. هذيك دخلت ليها اللون ديالها واللون خزي، هذه غادي خدمتها باللون ديالها ودخلت ليها الصم. هاد الصم تيكون فيه شوية ديال التقطاع، حيت تكون الماكينة مريقله في الاول على الحرير وتنعاود تخدمي بالصم تيكون شوية ديال التقطاع، ولكن تنعاود نريقلها الا كنت غادي نخدم بالصم مثلا الرسمة كلها بالصم ضروري ما يمكن لياش غادي نخليها هكاك تبقى تقطع. الا كانت غير خدمة شوية خفيفة تنحاول معاها نرخي شوية الكانيط نعاود نكرفو. مازال ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش الطريقة باش نركب البرا، كيفاش ملي كندوز الخيط، ملي السيدة بغات تعلم مرحبا غنوري ليها كلشي ان شاء الله بحول الله. هاد الوريده تنحاول ندور فيها النيت الدوار ديال المرمى وندور بالصم. كيف قلت لكم البنات دائما تبداو تخدموا وتنقيو، التنقية تتخلي لكم الخدمة تطلع وتبان لكم الخدمة مخيرة وتبان نقية. تنخدم هنا وكندور في الماكينة غير بشوية، غادي الخدمة ديال الماكينة بشوية، والمرمى تندورها شوية خفيفة. هاد الصم تيكون شوية قاصح هو في التقطاع، ضروري خصنا نقية بالمقص. اما كان الحرير واخا تنجر مثلا غير بيديا بالزربه تيقطع الخيط.